ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقة جديدة من برنامج اسرار وفوائد. النهاردة في اسرار وفوائد هنتكلم فيها عن واحد من اجمل واعظم الثمرات على الاطلاق. النهاردة هنتكلم عن ثمرة مجففة جميلة جدا ذكرت في القرآن في سورة باسمها. النهاردة هنتكلم عن التين. شوف، وانا صغير كانت والدتي ربنا يديها طول العمر والصحة متعودة قبل رمضان اللي احنا نجفف التين، اللي احنا نعمل الزبيب، اللي احنا كنا حتى بنعمل البسطرمة بتاعتنا. كانت المربى والدتي كانت هي اللي بتعملها، المخللات هي اللي كانت بتعملها، الجبن هي اللي كانت بتعملها. كانت البيوت كانت بتعمل كل حاجة، ما كانتش الناس بتجيب شيء من بره زي ما احنا بنشوف في الأيام اللي احنا موجودين فيها دي. ده كان شيء كويس، لأن اما الحاجة بتتعمل في البيت وبتكون هاند ميد وبتكون هوم ميد بتبقى فيها ميزة مهمة جدا، اللي انت بتكون واقف على كل نقطة في التصنيع دي، فبتبقى عارف انت حاطط ايه. لكن اما الناس بدأت اللي هي بقى تتعود اللي هي تجيب كل حاجة من بره وتجيب كل حاجة جاهزة، بدأت الناس يحصل لها ضرر في جسمها. التين من الأدوية الطبيعية الفعالة جدا في علاج أمراض كتيرة جدا زي ما هنشرح النهاردة. وعاوزك اللي انت تعرف حاجة مهمة جدا برضو، ان السكر الأبيض مختلف كلية عن السكر اللي بيكون موجود في الفواكه دي. يعني وانا بتكلم في حلقة التمر من الثمار الجميلة اللي فيها 70% من وزنها نشويات، او 70% من وزنها يعني بمعنى اصح سكريات. بس ما بتلاقيش التمر يرفع السكر زي السكر الابيض. ليه؟ لان التين والتمر والمشمش والخ كل اللي هي الثمار المجففة او الفاكهة المجففة بمعنى اصح، ربنا بيكون خالق فيها محتوى عالي من البوتاسيوم، وبيكون خالق فيها محتوى عالي من الالياف اللي بتنظم السكر في الدم، اللي بتخلي دخول السكر في الدم بحساب واحدة واحدة، عكس السكر الأبيض لما انت بتاخده من هنا بيقوم رافع السكر في الدم على طول من هنا، فبيضطر الجسم ينتج كمية كبيرة جدا من الأنسولين فجأة من هنا، فمع الوقت تحصل أمراض مقاومة الأنسولين. نفس الوضع في فيتامين سي. فيتامين سي اللي انت تاخده في مصدره الطبيعي أحسن كتير جدا اما انت تاخد فيتامين سي في مصدره الكيماوي، اللي انت تاخد قرص فيتامين سي ده مش كويس. لكن اما تاخد فيتامين سي في شكله في برتقانه في ليمونه احسن كتير جدا جدا وافيد لجسمك، لان بيبقى ربنا خالق برضه مع فيتامين سي بعض المواد التانية اللي احنا بنسميها كلمه فيتامين سي كومبلكس، او مجموع فيتامين سي او معقد فيتامين سي، اللي بيكون فيه بعض المواد الفعاله اللي بتساعد فيتامين سي في الجسم وما يعملش مشاكل في الجسم، زي ما يعملش حصوات على الكلى وغيرها. فانت اتعود لو انت نفسك او بتحب السكريات بلاش اللي انت تاكل السكر الابيض او تشرب تحط السكر الابيض في الشاي. ممكن اللي انت مع الشاي مع القهوة تعود اللي انت تحط تمرة او تمرتين وتشرب القهوة بتاعتك سادة وتشرب الشاي بتاعك بدون سكر، احسن لك كتير جدا وافيد لك لجسمك كتير جدا جدا جدا. حط دي قاعدة عامة في الفواكه المجففة معانا، ان الفاكهة المجففة السكريات بتاعتها أقل ضررا كثيرا جدا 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 عن استخدام السكر الأبيض في التغذية بتاعتنا. طيب، إيه الدراسات بتاعتنا؟ 43 مرض، 23 تأثير جيد للجسم، 51 دراسة اتعملت عن التين وتأثيره والفوائد بتاعته على جسم البني آدم. يعني أول دراسة، ودي من أجمل ومن أعظم الدراسات الصراحة اللي شفتها
اتعملت عن التين دراسة في إيران، اتنشرت في صيف 2016، يعني من حوالي، يعني بنتكلم يعني almost 4 سنين. الجماعة بتوع إيران عملوا إيه؟ جابوا مجموعتين من المرضى. المجموعتين دول عندهم روماتويد. في عندنا يا جماعة مرض مناعي بيصيب المفاصل، بيعمل التهاب مزمن في المفاصل. الالتهاب ده مع الوقت بيؤدي لتشوهات في المفاصل. المرض ده بنسميه مرض الروماتويد. الجماعة بتوع إيران جابوا مجموعتين من المرضى عندهم روماتويد، وقاموا جابوا مجموعة ادوها زيت زيتون مع تين مع زيتون وزيت زيتون وتين، هقول لكم ازاي دلوقتي. وجابوا مجموعة تانية ادوها الأدوية المعتادة بتاعة الروماتويد، زي اللي هي مضادات المناعة وأدوية الملاريا اللي هي بتتاخد لعلاج الايه؟ لعلاج الروماتويد. طبعا انت الأدوية بتاعة الروماتويد، المسكنات والكورتيزونات ومضادات الملاريا وغيرها، أعراض جانبية رهيبة وفظيعة، يعني صعبة جدا. المسكنات بتضرب المعدة والكلى، الكورتيزون بيضعف العظم جدا، بيعمل سكر وضغط. مضادات الملاريا معظمها بتعمل مشاكل في العين، ومع الوقت بتعمل مشاكل تانية في الجسم. مضادات المناعة بتضعف المناعة ذات نفسها وبتخلي المريض عرضة لأمراض تانية. ولكن انت عندك حاجة زي التين وزيت الزيتون والزيتون اكيد مش مضرة، يعني دي أغذية ومفيش منها ضرر. وده اللي احنا قلناه دايما، اللي كانت وصية أبوقراط: لا يكن غذائك دواءك. يعني حاول تخلي الغذاء بتاعك هو الدواء بتاعك. وانا مش معترض اطلاقا، زي ما انت هتسمع في الدراسة بتاعت النهاردة دي، اللي انت ممكن حتى تستخدم زيت الزيتون والتين مع الادويه المعتاده بتاعه الروماتويد. الميزه في الموضوع ده ان انت هتاخد غذاء حقيقي بيعالج لك الروماتويد مع الادويه بتاعه الروماتويد المعتاده، اللي انت هتقلل بيها ادويه الروماتويد. فبالتالي بدل ما انت بتاخد 3 4 ادويه للروماتويد، ممكن يبقى ده واحد. لان في بعض الاحيان المرضى ما بيكونش ادويه الملاريا حل لوحده، بيضطر الدكتور اللي هو يكتب دواء الملاريا مع حقن زي الميثوتريكسيت مع المسكنات مع الكورتيزونات، لان بتكون حاله المريض او المريضه بتكون صعبه جدا يعني. الجماعه بتوع ايران جابوا المرضى دول وقسموهم مجموعتين، وادوا للمريض بنسبه 2 ل 5 ل1. اكتبها معايا: 2 ل 5 ل1 زيت زيتون لزيتون لتين. يعني 2 نسبة، يعني 2 نسبتين من زيت الزيتون، 5 نسب من بالوزن من الزيتون. الزيتون طبعا احنا بنتكلم على اللي هو الزيتون اللي هو المجفف برضه، ونسبة من التين. يعني بنتكلم مثلا، يعني لو 20 جرام مثلا زيت زيتون، هيبقى معاه 50 جرام من الزيتون و10 جرام من التين. نسبة 2 إلى 5 إلى 1. نسبة 2 من زيت الزيتون ل5 من الزيتون ل1 من التين. بتجيب النسبة دي بتضربها في صفر أو صفرين، يعني في 10 أو 100، بحيث ان انت تقدر ان انت تظبط الوزنة. يعني لو انت مثلا عاوز تعمل 10 جرام من التين، هيبقى قصادها 50 جرام من الزيتون، وقصادها 20 جرام من الايه من الزيت الزيتون، او 200 جرام من زيت الزيتون مع 500 جرام نص كيلو من الزيتون مع 100 جرام من التين المجفف كده. يعني اضرب في 10 اضرب في 100، ما عندكش مشكله. المهم ان انت تظبط الوزنه بالميزان، بتتظبط بالميزان، مفيش مشكله. وعملوا عجينه مع بعض، عجنوا خلطوا زيت الزيتون مع الزيتون مع التين مع بعض، وبداوا اللي هم يدوا للمريض من التركيبه دي تقريبا معلقه كبيره في ال3 وجبات بس كده. معلقه كبيره من مخلوط زيت الزيتون مع التين للمريض 3 مرات يوميا. وبعدين بعد كده قاسوا الوضع بعد 4 أسابيع. وجدوا ايه بقى؟ وجدوا اللي خدوا الخلطه بتاعت زيت الزيتون والتين بالظبط نفس فاعليه الادويه التانيه بتاعت الروماتويد، بس الفرق اللي مفيش اعراض جانبيه يا جماعه. اي مريض روماتويد لو سمحت، وانت تعرف اي مريض روماتويد، لازم تبعت له الحلقه دي يسمعها عشان يسمع التركيبه دي مهمه جدا جدا. الدراسه اتنشرت في صيف 2016 في ايران. 30 نوفمبر 2010 دراسه رقم 2 في ايران برضو، اكدوا الاتنين فعال جدا في علاج التهاب الجلد. امراض التهاب الجلد يا جماعه زي حبوب الشباب، زي
الصدفيه، زي المرضى الصغيرين او العيال الصغيره اللي بيكون عندهم التهاب الحفاض. يعني لو انت عندك طفل صغير عنده التهاب من الحفاض، ممكن ان انت تجيب التين وتخلط التين ده بزيت الزيتون، نفس اللي احنا قلناه برضه في الدراسه اللي قبلها، تعجن التين المجفف مع زيت الزيتون، تعملوا عجينه كده مع بعضه وتستخدمه للطفل على مكان الالتهابات بتاع الحفاض. احسن بكتير جدا ما انت تستخدم للعيال الصغيره الكريمات اللي بتكون كلها كورتيزون. يا جماعه يعني الكريمات الكورتيزون دي جزء منها كمان بيمتص للدوره الدمويه وبيعمل مشاكل للطفل، غير التاثير الغير جيد بتاع الكورتيزون كمان على الجلد وعلى ضعف المناعه اللي بيعمله الكورتيزون على الجلد. المهم هم وجدوا في الدراسه ان في 30 نوفمبر 2016 دراسه اتعملت في ايران برضه، اللي انت ممكن تستخدم التين مع زيت الزيتون مخلوطين مع بعض برضه كده كماسك للبشره عشان علاج حبوب الشباب وعشان علاج الالتهاب الجلد زي مثلا الاكزيما او الصدفيه، وممكن تستخدمه برضه للعيال الصغيره اللي بيكون عندهم التهاب الحفاض. طيب الدراسه رقم 3 31 ديسمبر 2014 في كوريا، ان التين استخدامه خارجيا برضه كماسك فعال جدا في علاج التجاعيد، علاج نهائي للتجاعيد. يعني حتى الدراسه دي انا شفت الدراسه يا جماعه، الجماعه الكوريين في الدراسه دي عاملين حركه ظريفه جدا، مصورين المرضى قبل وبعد استخدام الماسك بتاع التين. فظيعه، بتخلص من التجاعيد خالص، سحر في علاج التجاعيد وفي وقت قصير جدا، في شهر. انت اعملي كده برضه، ابتدي ان انت تستخدمي التين مع زيت الزيتون كماسك، وزي ما احنا علمناكم قبل كده قلنا الماسكات دي بتتعمل ازاي يا جماعه. بتجيب مثلا التين وتجيب معاه حاجه عشان تمسك تعجن، حاجه ممكن تحط عليه نشا او ممكن تحط عليها رده اللي هي رده القمح، عشان برضه فيها ايه، فيها نشا تخلي التين يعجن. وبعدين بعد كده تفردها على شاشه وتحطها على المكان اللي انت عاوز تعالجه، زي مثلا بين الفخذين للاطفال الصغيره او عند المنطقه بتاع الحفاض للاطفال الصغيره مثلا، او لو انت عاوز تستخدمها مثلا في علاج التجاعيد تحطها على المنطقه بتاعه التجاعيد عادي على الشاشه، انت فاردها على الشاشه وتحطها كده على المكان اللي انت عاوز تعالجه، وتقوم تحط بعد كده الايه، تلزق ببلاستر لمده ساعه ولا ساعتين اثناء ما انت موجود في البيت، وتشيل بعد كده الايه، التركيبه دي وبعد كده وخلاص. ولو تقدر تعملها من مرتين لثلاثه في اليوم تبقى انت عملت شيء كويس جدا وجميل يعني. فانت لو عندك تجاعيد اعملي كده، اعملي الوصفه دي وصوري التجاعيد قبل وبعد العلاج بالتين، ويا ريت اللي انت تبقى تبعت لنا الكلام ده عشان نبقى يعني نوري الساده المشاهدين، حبيت يعني نوري الساده المشاهدين الفرق في استخدام الايه، التين قبل وبعد ومدى تاثيرها الجيد للايه، للبشره يعني. طيب 31 ديسمبر 2015 في كوريا، ان التين ليس له مثيل في علاج الامساك. دي وصفه قديمه جدا، انا كمان كنت في الهند وكان الهنود دي وصفه قديمه عندهم، اي حد عنده امساك كانوا بياكلوه التين كتير، وكانوا كمان بياكلوه العنب كتير. يعني دايما يقول لك هات العنب المجفف اللي هو بين قوسين اسمه زبيب وحطه في ميه وشربه واكله للمريض اللي عنده امساك، واكله تين مجفف برضه، هيخلص خالص موضوع الامساك ده. وعشان كده كمان المسلمين بيحبوا في فترة الصيام اللي هم ياكلوا التين كتير، عشان يقدر اللي هو في الجفاف اللي بيكون مصاحب للصيام بسبب قلة المية، انت بتشربش مية وانت صايم، يخليك تقدر تخش الحمام بسهولة ويسر وما يبقاش فيه امساك يعني. فده من الحاجات الجميلة اللي بيها الناس بتعملها في رمضان، التين مع اللبن بيبقى جميل جدا، طعمه جميل جدا وخطير ورائع يعني. طيب الدراسة رقم 5 في 30 نوفمبر 2017، دراسة اتعملت في باكستان ان التين فعال جدا في علاج الضغط والسكر. طبعا انا وجهة نظري ان من الاسباب بتاعة الموضوع، طبعا هو بيظبط الضغط والسكر فبيظبط مقاومة الانسولين. وجهة نظري ان واحد من الاسباب الرئيسية في كده، ومش بس وجود المواد الفعالة طبعا في التين الكويسة، كمان عشان وجود المعادن والاملاح المعدنية في التين بكمية كبيرة. انت عندك التين ده غني جدا بالبوتاسيوم، فبالتالي بينظم السكر في الدم، وده اللي قلت لك عليه في اول الحلقة، ان انت اما بتاخد السكريات اللي بتكون موجوده في الفواكه المجففه غير خالص اما انت تاخد السكر الابيض اللي بيكون مفيش فيه فايده، عكس السكر اللي بيكون موجود في الفاكهه المجففه. ربنا بيبقى خالق
معاه مواد فعاله كتير تنظم الدنيا مع بعضها البعض، وده اللي اكدته الدراسه دي اللي اتنشرت في 30 نوفمبر 2017 في باكستان. 17 يونيو 2014 في مسقط عمان دراسه اتنشرت ان التين فعال جدا في ضعف الذاكره والغباء وصعوبات التعلم والزهايمر. الحلقه بتاعت التمر لو تفتكر انا حكيت لك قصه طفل صغير كان عنده لعثمه في الكلام وكان عنده صعوبات تعلم وكان عنده ضعف في التفكير يعني ضعف في التحصيل الدراسي، وكانت العيال اصدقائه في المدرسه معاه بيعايروه يعني بيقولوا له كلام مش كويس عشان خاطر موضوع اللعثمه في الكلام ده. اما جالي الاب والابن مع بعض انا نصحت الولد نصحت الاب والام اللي هم ياكلوا الولد كتير تمر وتين وزبيب. لو تفتكر انا قلت الكلام ده في الحلقه بتاعه التمر، وكانت النتائج مذهله، وده اللي اكدته الدراسات اللي اتعملت عن التمر. لو تلاحظوا برضه في حلقه التمر انا اتكلمت في القصه بتاعه ضعف الذاكره دي، والنهارده برضه في حلقه التين انا بتكلم في موضوع ضعف الذاكره. ولو ما ان شاء الله هنتكلم في الحلقه بتاعه العنب، او بمعنى اصح الحلقه بتاعه الزبيب، هنتكلم برضه في النقطه دي. فانت لو عندك ضعف في الذاكره، صعوبات تعلم، زهايمر عند اب او ام، اكله كتير جدا تين وتمر وزبيب، الثلاثه دول مع بعض ده يبقى وجبه اساسيه 3 مرات في اليوم، نص معلقه من ده ونص معلقه من ده ونص معلقه من ده بانتظام لغايه ما ان شاء الله ربنا يشفيه لك ويعفوه لك. ده مهم جدا جدا، هتساعده كتير في العلاج. الدراسه رقم 7 في 1 يناير 2018، الدراسه دي في تونس، اتنشرت دراسه ان التين فعال جدا في علاج التهاب القولون وخاصه التهاب القولون المتقرح. عندك قولون عصبي، عندك امساك مزمن زي ما احنا قلنا في الدراسه بتاعه الامساك اللي اتعملت في كوريا، كله طبعا بيكمل بعضه زي ما انت شايف. العالم كله في الدراسات في النباتات الطبيه كله بيكمل بعضه. استخدم التين عشان التهاب القولون في علاج القولون العصبي، لان التين بيريح القولون جدا، بيعالج التهاب القولون وبيعالجه تماما. فبالتالي لو انت عندك قولون عصبي، عندك التهاب في القولون التقرحي، مرض كرونز، كل الكلام ده احنا بنمنع المرضى دول من القمح وبنمنعهم من اللبن وبنأكلهم المأكولات الجميلة اللي بتساعد في علاج القولون زي ما احنا قلنا في حلقة الخضروات. قلنا مين لو تفتكروا؟ قلنا مثلا ان احنا عندنا غذاء زي البطاطس بيعالج التهابات القولون. هنا بدأنا ان احنا نعمل لك تجمعات زي ما احنا كنا اتفقنا، قلنا ان شاء الله بإذن الله تعالى هنبتدي ان احنا نعمل ان شاء الله في الايام اللي جايه دي واحنا بنتكلم عن الامراض تجمعات عن دور النباتات الطبيه اللي احنا اتكلمنا عنها في الحلقات بتاعتنا بتاعت اسرار وفوائد ان شاء الله. طيب اتمنى ان انت تكون استفدت من حلقه اسرار وفوائد النهارده، واتمنى تكون الحلقه عجبتكم. لو سمحت ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم التغذيه العلاجيه والنباتات الطبيه. وما تنساش ان انت تبعت الحلقه على الجروبات بتاعه الواتساب وعلى الواتساب لاصدقائك واحبائك، وما تنساش ان انت تشير على الفيسبوك وتبعتها للجروبات بتاعه الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.